المناسبة العظيمة بالنسبة لحزبنا فوجودهم بيننا يرفع من شأن هذا المؤتمر ويضعنا من ناحية أخرى أمام مسؤوليات جسام، وهي أننا تحت عيون كل الوطن، لأن هؤلاء المتواجدين يمثلون كل الوطن. كما أننا نرحب بضيوف بلدان شقيقة من ممثلين دبلوماسيين ومن رؤساء وممثلي أحزاب شقيقة وصديقة. ولا يسعني في البداية إلا أن نوجه الشكر للرئيس رئيس موريتانيا المرحلة الانتقالية الناجحة علي ولد محمد فؤاد، ورئيس الجمهورية الإسلامية الديمقراطية الأولى سيد محمد بن الشيخ عبد الله، ورئيس الجمعية الوطنية الموريتانية رئيس مسعود بن بالخير، وزعيم معارضتنا الديمقراطية في موريتانيا، ورؤساء الوزراء الذين شرفونا بحضورهم، وهم سيد أحمد ولد بن جارة ويحيى ولد الوقف. كما أشكر الوزراء الموجودين بيننا، وأشكر أيضا السفراء وممثلي السلك الدبلوماسي من دول شقيقة وصديقة من منطقتنا ومن أوروبا، وكذلك السادة الرؤساء وقادة الأحزاب السياسية الوطنية، والسادة رؤساء وممثلي منظمات المجتمع المدني، ورئيس المجموعة الحضرية في نواكشوط، والسادة عمد مقاطعة نواكشوط، والسادة ممثلي الصحافة الوطنية والدولية. كما أشكر كل أصدقائنا الذين أتوا هنا ليشرفونا بحضورهم وليرفعوا من شأن هذا المؤتمر، وكذلك مناضلي وأطر حزب اتحاد قوة تقدم والمؤتمرين. نرجو من الجميع يعذرنا في الخلل اللي قد يحصل في التنظيم وقد يحصل في التوقيت، وإن شاء الله واللي قدرنا نداركم منه لا نضطر نداركو والنية بعد نعود الأمور تعود على المستوى اللي يجب أن تكون بالنظر للحضور هذا الحضور الكريم الرفيع اللي شرفنا الليلة اليوم بحضور هذا المؤتمر. أود أن أخص من البلدان اللي جاونا منهم ممثلين، والله لا يجونا منهم ممثلين، طوق المنطقة من المغرب، من الصحراء، من تونس، من مالي، من السنغال، ونرجو أيضا من الجزائر. إذن أردنا أيضا أن تكون كل الأحزاب اللي تشاركنا المهام والمشاغل والمصالح قدر الإمكان حاضرة معنا في هذه المناسبة كي نتبادل وجهات النظر
على هامش هذا الملتقى. إذن أشكركم جميعا، وأرجو أن تتواصل هذه الأعمال بنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله.